بسم الله. السلام عليكم، مرحبا بكم. محلات نجمة البيضاء. دخلت شوية سلعة اليوم، دوك شوية برك نبداو نعطيكم les modèles اللي دخلوا اليوم. السلام من قناة شوف من دارك، مرحبا بك اختي. شوية طلعوا شوية برك نبداو ان شاء الله. اللي تقدر تعاونها بال partage ماذا بها. سلام سلام اختي. الجولة نبدا طلعوا شوية. سلام سلام عليكم، السلام ورحمة الله. السلام عليكم، السلام ورحمة الله. هيا بسم الله نبداو. نبداو بال sabot هذا صواري، سلعة معنا سعر ما شاء الله، العاملين في المحل في الاخلاق، ربي يبارك فيك اختي، ربي يحفظك. بسم الله. قلنا هذا يدير 90,000 من 37 ل 40، فيه quatre motifs، مانيش مخرجهم الكل. المهم شوف في الضوء هكذا شغل في هذا deuxième motif، كل motif فيه quatre couleurs. نعطيكم هكذا à peu près برك، déjà هذا الموديل يدوخو les motifs تاعو هكذا. كاين هذا جاي من هنا طوال هذو، هذا 90,000 من 37 ل 40 هكذا هكذا. كاين ثاني هكذا. المهم هذا كل motif فيه quatre couleurs، يدير 90,000 من 37 ل 40. هاي كاين هذا تاع 60,000 من 37 ل 40، فيه ال rose، فيه ال bleu، فيه البيج، فيه ال blanc هكذا، فيه ال noir، وفيه rose maquillage. كاين هذا وزاد دخل اللي ما لحقوش ب les pointures، 80,000 من 37 ل 40 ثاني، فيه ال rose، ال rouge، هذه مرة زدنا فيه ال beige، ال grenat، ال noir، وال bleu nuit. هذا 80,000 من 37 ل 40. نروحو لاديداس، هذا من 37 ل 40 يدير 175,000. هذا ويتلبس طول السيرة وبها برك تاعو، فيه noir بال هذه champagne، noir بال doré light واش يبان هكذا، و noir ب noir. هذا 175 من 37 ل 40. كاين deuxième modèle، هذا ثاني scratch وبها برك يتلبس طول هكذا، دير 175، فيه noir بال doré، noir بال bronze، noir بال argenté هكذا، وال noir بال Dior هذه هكذا. كاين noir بال noir، noir بال blanc Louis Vuitton هذه، و noir بال beige هذه، و noir بال miel. هذا 175. كاين هذه ال mocassin، هذه اللي هنا مخيطه لها ما مفرش تاعها لها طري، دير 150,000، فيها noir، فيها البيج، وفيها ال miel وال rose. هذه 150,000 من 37 ل 40. كاين هذا الشانيل، الشانيل هذاك فين جاي يدير 195، فيه normalement من 36 ل 39، فيه noir بال blanc بال noir، blanc بال blanc، blanc بال rose. شنو السلعة اللي نعت فيها الكل كاينه في الحوانت في زوج. Noir blanc بال beige و blanc بال gris، هذا 195. كاين هذا موديل ثاني simple، داير 185، فيه من 36 ل 39، فيه هكذا بال gris وكاينه بال grenat وكاينه بال mauve وبال vert، هذا 185. كاين هذا ديور، راهو زاد دخل من 36 ل 39، هذا فيه 24، 29، 30، 35 و 36، 39، تما la gamme كل تاعو. المهم هذا فيه blanc بال noir، blanc بال beige و blanc بال argent، هاك فيه جاي ال argent تاعو، و noir blanc بال doré و noir blanc بال rose هكذا، هذا 185. كاين هذا تاع 170، من 36 ل 40، هذا دخل blanc بال argent، noir بال argent، blanc بال platine و blanc بال doré، blanc بال rose، هذا 170 الف، من 36 ل 40 normal، و noir بال platine ثاني، هذا من 170 الف هذا. كاين هذا تاع la fermeture ثاني 170 الف، من 36 ل 39، في ال blanc و noir. هذا ال Air Force، هذه المرة دخل من 36 ل 40، 150 الف، فيه blanc بال blanc، noir بال noir و blanc بال noir، 150 الف. كاين هذا نايك ثاني، la semelle خشينة. ديرو التوصيل اختي؟ ما نديروش توصيل، لا. قلنا هذا 185، فيه هكذا، فيه هكذا، وفيه noir بال gris، هذا 185. الماكوين ب scratch، هذا من 38 ل 41، دير 150 الف، فيه noir ب noir و blanc بال blanc. الديور ثاني كما نعتنا هذوين، وهي سلسلة خشينه، normalement فيه 5 ولا 6 couleurs، ماشي مخرجهم الكل. فيه هكذا و noir بال noir، ال blanc بال blanc، و normalement فيه blanc بال gris و couleur اخر الله ماني شافي. هذا ثاني 185. Air Jordan طالعه من 36 ل 39، 195 الف، فيها noir بال noir، noir بال rouge، noir بال gris و noir بال rose و noir بال beige هكذا. ال Air Jordan النازلة كاينه هذه طالعه ديرها 195، وهذه ال demi تاعها ديرها 170 الف، فيها هكذا بالبيج، فيها بال gris، فيها بال rouge وبال noir وبال rose، هذه 170 الف. هذوك تاع البنات صغار، كاين هذا 160 الف، من 30 ل 35، هذا فيه جاي ثاني في هذه la couleur، وفيه هكذا blanc ب noir، 160 الف، من 30 ل 35. ديور صغيرة 160 الف، من 30 ل 35، هكذا بال beige وبال noir، بال rose، بال argenté هاي وبال doré، هذه من 30 ل 35. وكاينه deuxième motif تاعها بالسلسلة رقيقه ثاني، 160 الف، من 30 ل 35، فيها هكذا بال rose، فيها البيج، فيها بال noir وبال gris و blanc tôle. هذا ثاني من 30 ل 35، الكبير تاعو يدير 170، الصغير 160، فيها هكذا بال argent، بال doré، بال platine وبال rose، هذا 160. Air Jordan صغير من 30 ل 35 هكذا يدير 175، فيه بال beige، ال gris وال noir وال rouge، presque نفس les couleurs تاع الكبير، وال rose. ومن 24 ل 29 يدير 165، فيه هكذا بالبيج، فيها بال noir وال gris، صغير ما فيهش ال rouge، وبال rose. Normal فيه صغير روج، مش مخرجها بربي شرا تكون فيها، وبال noir. كاين هذا 165، من 25 ل 30. كاين تاع الفراش، هذا 150 الف، من 24 ل 29، فيه بال gris. كاينه بال rose وبال blanc، ال rouge وال noir. هذا 150,000. الديور تاع الصغار ثاني 150,000، من 24 ل 29. فيها هكذا blanc بال blanc، فيها blanc بال rouge، blanc بال rose، blanc بال beige، blanc بال bleu ciel و blanc بال gris. هذا 150 من 24 ل 29، وبال noir ثاني. وفي السلسلة الخشينه كاين هكذا blanc بال noir، blanc بال gris و blanc بال rose و blanc بال beige. هذا 150,000 من 24 ل 29. نروحو للتيان تاع الولاد الصغار من 30 ل 35، يدير 150,000. في هكذا noir بال doré، noir بال vert pistache. هذا من 30 ل 35 يدير 150. Noir بال blanc، noir بال bleu هكذا، وكاينه noir بال noir. ثاني كاين تيان هذا الروبو يدير 150,000 من 30 ل 35. مانيش عاد مليح هكذا. المهم فيه بال doré، فيه في ال rouge وال gris وال blanc هكذا. وال zoom هذا يدير 160,000 ثاني من 30 ل 35، وفيه من 24 ل 29 ثاني يدير 150. المهم هذه هي الساعة دخلت اليوم. كاين ثاني هذوك شام قنيلو تاع بنات صغار، راني حاطهم في la page. كاين les ballerines، كاين تاع 60 وكاين تاع 80 وكاين تاع 90. كما تاع 90 هادو فيهم حتى ل 42، راني حاط صاورهم. والسبت ان شاء الله ثاني يدخلوا من 37 ل 40 في ال mat. والسبت والغدوه ان شاء الله ثاني كاين مشام اخرين، غدوه نحطوا تصاور. كاين هادو ثاني تاع l'orthopédique 90,000، فيهم من 36 ل 41، فيهم بزاف les motifs، راني حاط صورهم هكذا. والسلام عليكم، تصبحوا على خير. كثر لنا البشام، غدوه ثاني يزيدوا يدخلوا les modèles اختي ان شاء الله. هاي السلام عليكم.